مساء الخير الجميع واهلا وسهلا بكم مع برنامج تيست ترو تايم. معكم الشيف نعمة سليمان، واغلتنا لهذا اليوم الكباب العراقي على اصوله. عندنا المواد الاوليه اللي راح نستخدمها باكلة الكباب العراقي. راح نستخدم 1.5 كيلو لحم غنم، 1.5 كيلو لحم بقر مفروم، نص كيلو شحم غنم، والبهارات اللي راح نستخدمها مثل ما تشوفوها قدام عينكم: نص معلقة أكل فلفل أسود، معلقة أكل سماق، معلقة أوريغانو، معلقتين ملح، معلقتين بهارات كباب، واللي ما عنده يقدر يستخدم 7 بهارات، بصلة واحدة مع طماطاية واحدة. راح نبدي هسه ننظف الفخذ اللي تشوفونه قدامكم من الجلد هذا الرقيق، ونقطعه قطع صغار، وراح اخليه بالفريزر على مود يكون اسهل عندما نثرمه بالماكينه. الشحم هم اللي قلنا عليه راح نقطعه هم ناعم ونثرمه بالماكينه. هذا اللحم جهز عندنا، راح نخليه بالفريزر. هسه راح نسوي التربلي. التربلي كلش طيب مع الكباب. نحتاج للتربلي نحتاج خبز، نحتاج معلقة ملح، نحتاج نص معلقة فلفل اسود، سنين ثوم، زيت الزيتون نصف كاسة، معلقتين محمرة، 3 معالق معجون طماطة، بصلايتين، ونص باقة خضار. هسه راح نخلط المواد اللي قلت لكم عليها مال التربلي. راح نبتدي بالمحمرة، معجون الطماطة، زيت الزيتون. ما راح استخدمه كله، راح استخدمه نصه، اكثر من النص، لان راح استخدمه للخبز. فلفل اسود، الملح، هذا الثوم،
يستوي بالخبز. هسه راح نبدي نفرم اللحم مع الغنم اللي قطعناه وخليناه بالفريزر مدة 20 إلى 25 دقيقة، يكون على الماكينة أسهل للفرم. فرمنا البصلة مع الطماطاية مع بعض، وهسه دا أنعمهم. ايش قد يكون ناعم ايش قد أحسن. وبعدين راح أضيفه للحم، وراح أضيف البهارات للحم، ويكون القيمة مال الكباب جهزت عندنا. من اخلصها راح اخليها بالثلاجة بالبصل عندنا مع الطماطم. مثل ما تشوفون اللحم فريش. هاي البهارات، معلقتين ملح مثل ما قلنا، معلقة فلفل اسود، اوريجانو، اطحنه وانا هاكل، سماق، وهاي البهارات مال الكباب. هسه راح نحضر النار نعلقه. انا طريقتي بعلق النار استخدم زيت نباتي مثل ما تشوفون، احسن من الغاز. هذه طريقتي علق الفحم. تشوفون ما يحتاج تخلي عليه غاز بعد، حسيت هو زين يحترق وياخذ وقت اطول. هسه جهزت القيمة عندنا، الشياش معانا، الطماطم، الفلفل، البصل، كل شيء تمام. هسه راح نبدي نشيش الكباب. انا اسوي ماي بارد كلش لتشييش الكباب.
نخليه على النار مثل ما تشوفون بالطريقة هذه، ينشوي دقيقتين 3 مو أكثر. وهذا كمل الخبز عندنا، طلعناه. النار عندنا هسه راح نبدي نشوي الكباب مالتنا. مثل ما تشوفون الكباب خير وبركة كثير. جاهز عندنا وناكله بالعافية كلتنا. كل شيء